وخير مثال لاعب المنتخب المغربي أشرف حكيمي. أشرف حكيمي. الأب ديال أشرف حكيمي من مواليد مدينة وادزم، وبسبب الوضعية الصعبة اللي كان كيعيشها قرر أنه يهاجر إلى إسبانيا باش يحسن الوضعية ديالو، كذلك باش يكمل الدراسة. وفي إسبانيا غادي يتزوج ويكون أسرة صغيرة بمدينة خطافي. وفي 4 نوفمبر 1998 هاد الأسرة الصغيرة غادي تزاد عندها مولود جديد وسموه أشرف. وهذاك اليوم كان من أسعد أيام الأسرة، وفرحوا بالمولود ديالهم على الطريقة المغربية. أشرف حكيمي منذ نعومة أظافره لقى راسو كيعشق كرة القدم، وما كانش كيكفي أنه يلعبها في الشارع فقط، ولكن كان كيلعب حتى في الدار. هادشي اللي ما غاديش يعجب الأسرة ديالو، وهنا قرر الأب ديالو يسجلو بأحد الأندية القريبة.